ولازم كرار. شكو؟ تعالي تعالي بسرعة بسرعة. صاير؟ هذا المكان اللي كنا ندور عليه، ملازم علي تعال شوف. ها شوف هذا المكان استراتيجي. صحيح. ولازم اول عيد تسمعني؟ اسمعك. توجه لي باقصى سرعة، تزرع لي الغام وتجيني بسرعة. يلا هناك حيروح، هناك. يلا راح اروح. على الله عليك. يلا كفروني شباب. احنا راح نلبد، القوة لا ينتشروا، بارك الله بكم، بسرعة. اخوان عندي عائلة بشاربكم، انا اذا متت يعني الرسالة مالت الوصية بجنطتي موجودة. واضح، واصله رسالتك ان شاء الله. انا ادري ولا زازك. عاشت ايدك، بطل وربي بطل. اربطهن زين، الاسلاك اربطهن زين مثل ما علمتك. جاي اربطهن. سيدي جرتك سيدي. اركض بسرعة. ولك جيت لازم افجرهن على الريموت، كل من يوصلون. جرتني بسرعة السحب. ما لحق راح اطب هنا بالبش وافجر على الريموت. يلا بسرعة. طق. دير بالك انتظرهم. دول 4 سيارات. طق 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 طق. طق الثاني، طق. تعرض لهم. طقوا تعرض لهم. راح افجرهن. فجر الثانية بسرعة. عاش. فجر الثالثة. انزل ملازم كرا، انزل. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. ما متت الحمد لله، ما متت. بطل بعد لا تجيبك ولا مهم. ملازم كرار. اسمعك. ما دام دنفوش عنده 4 ملايين انت حيعطي لك 1 مليون. لا هذا حمودي حاط ال 4 ملايين. بارك الله فيكم، المهمة نجحت وخلونا نرجع يلا القاعدة بسرعة. نصر كبير.